أحد أطول المسابح المعلقة بالعالم راح يكون في السعودية في منطقة البحر الأحمر. المشروع اسمه تريام ويعتبر أحد مشاريع نيوم السياحية. بيتميز موقعه في الطبيعة بين الشواطئ القريبة من مشروع نيوم وبإطلالة المسابح البانورامية الممتدة ل 450 متر، ويعتبر هذا الحجم أضعاف المسابح المعلقة عالميا. المنتجع بيكون بمستوى عالي وبيجمع بين التجارب البرية والبحرية لزواره ووجود العديد من الأنشطة والرياضات المائية. تريام بتكون مثال للهندسة المعمارية المستقبلية وتناغمها مع طبيعة المنطقة بحيث تكون تجربة سياحية مختلفة.